وفوق كل هذا قاعدين هسه شنو؟ دزولي ناس تهددني بفصائل مسلحة. قتلوني عادي، قتلوني، اغتالوني، قتلوني، ذبحوني، طشروني بالشارع. المهم انا حكيت اللي بقلبي، انا ما ممكن تنداس كرامتي ونفسي العزيزه هاي اخلي واحد يجي وذراعي ويأذي شغلي ويقول لي غصب عنك. ماكو غصب، ماكو شيء اسمه غصب. لو مهما تكون انت، لو مهما تكون، حاولت اساعدك بكل الطرق. يوم اللي حرجتني وقلت لي شقتك نجي نشوفها نريد نصور بيها، قلت لك ما يخالف، الشقه الك صور بيها، صورت بيها 10 ايام. يوم اللي حرجتني وقلت لي دا تطبخين وكذا، اني مخرج لازم تغديني، يابا ما يخالف، حننتظرك على الغداء، ما راح ناكل، حمودي جاي المدرسه ننتظرك، تعال تغدى وجا تغدى. يوم اللي حرجتني ويلا تعالي نزلي لي داخلك للشركات نسوي لهم اعلانات مجانيه حتى ياثثون بيتك، قلت لك ما يخالف يا عزيزي، اوكي. رحت وياك بالخمس ست شركات شاهده علي، شركات الكرخ والرصافه، رحت وياه ويقول لهم هاي الفنانه ساره بحراني حسوي لكم اعلانات وطوني اثاث سعرها 30 مليون. حلو، سويت لكم كل الاشياء الماديه، لبسي، اكلي، شربي، شقتي، اعلانات، ما ادري شنو، كل شيء دا اسوي لك، حتى تحلقك من الامور الاخرى، حتى من تطلب مني وانا اقول لك الله كريم ان شاء الله ما ادري شنو، حتى اقول يعني ورطت بيها عقد وموقعته ما اقدر انسحب. زعلت مره من المرات ما رحت للتصوير، قلبت الدنيا وما قعدت، ما حد قال لي ليش ما ترحين، شنو سببك؟ ايش دا يصير وياك؟ لا عقد عندنا دا تخربين شغلنا، دا تاذينا. النقابه اللي ما وقفت وياي، واللي الشركه اللي ما وقفت وياي، واذا صار علي شيء اني ما مستعده اخسر كرامتي والله على مود هويه نقابه وعلى مود الفن، وخاف بعد ما حد يشغلني. لا، كرامتي فوق كل شيء. اني عاملتوني معامله المذنبه فوق حقي، فوق حقي، لكم عيني ماكو. حتى الاجور اللي اول بارحه اسالها يقولوا لي لا ورا قرار النقابه يلا نعود